دي بقى المحمية الطبيعية اللي احنا عملناها عشان نضم فيها طيور كتير زي العصافير واليمام وأنواعهم المختلفة الزينة والبري منهم. وأحلى لحظة ممكن تعيشها في مكان زي ده هو إنك تبقى قاعد كده تتفرج على العصافير والطيور حواليك قاعدة بتاكل كأنها عايشة في الطبيعة. واللي معانا دلوقتي شوية من العصافير الأسترالي واليمام القمري واليمام البري اللي هنشوفه كمان شوية. طبعا احنا دلوقتي لسه في مرحلة تجهيز المكان دوت عشان يبقى مناسب ليهم. بنركب لهم عشوش، بنركب لهم وقفات خشب زي كده، بنركب لهم ألعاب يلعبوا بيها، كل ده بس عشان يرتاحوا في المكان ويحسوا إن هما في الطبيعة. أما دلوقتي فهندخل على اتنين من ألطف الكائنات اللي ممكن نربيهم عندنا في البيت. هم من القوارض، لكن لا فران ولا هامستر ولا حتى ارانب. اللي معانا النهارده هو الخنزير الغيني، او زي ما بنسميه عندنا هنا الغينيا بيج. الغينيا بيج يعتبر من القوارض بس مختلف عن الفئران وعن الهامستر في السلوك وطريقه المعيشه وحتى شكلهم. المنشأ الاصلي بتاعه كان امريكا الجنوبيه، وهناك كان بيتربى لغرض الاكل، لكن دلوقتي اصبح حيوان اليف محبوب حوالين العالم، والناس بتربيه في بيوتهم زيه زي الهامستر بالظبط. وده نوع اليف ومستأنس وبيتربى بسهوله كمان، وهو بيحب الصحبه جدا، يعني ما ينفعش يتربى لوحده، لازم يكون ليه صاحب من نفس نوعه. طبعا زي ما انتم شايفين كده بيته لازم يكون واسع، ويفضل ان هو يتحط فيه نشاره، ودي هنجيبها له برضو بعدين. وكمان اكله لازم يكون طازه، وهنعرف كل حاجه ممكن ياكلها مع بعض. بس قبل ما اقول لك الاكل الاساسي اللي ممكن ياكله، لازم اعرفك ان الحيوان ده بالذات ما بينتجش فيتامين سي في جسمه، عشان كده لازم نقدمه له في الاكل اللي احنا المفروض نحطه زي الخس والكرنب والبرتقان والجرجير والفلفل الرومي، خاصه اللي لونه احمر. طبعا ده بجانب الغذاء الاساسي بتاعه، وانا عن نفسي بستخدم علف الارانب، بجيبه من العلاف عادي، وده للبروتين. بس خلي بالك الحاجات اللي هتقدمها له يكون فيها فيتامين سي تكون بكميات قليلة عشان ما يسببلوش اسهال. الغينيا بيج بيوصل عمره لحد 7 سنين، ولو اهتميت بيه وبأكله وبصحته ممكن يطول عن كده كمان. دايما هتلاقيه بيصدر أصوات كده مميزة، وهيتفاعل معاك على طول أول ما يشوفك. صوته على فكرة مش عادي، هو بيصدر حاجة كده شبه الصفارة أو شبه الزغزغة لما يكون مبسوط. والمميز فيه إن هو ما بيكونش عنده ديل زي الهامستر وزي الفران. ومن نفس النوع ده في تحتيه فصيلتين مختلفين، واحدة شعرها طويل واحدة شعرها قصير زي اللي قدامنا ده. وعادة الذكر بيكون حجمه أكبر من الأنثى. الأم بتنتج من 1 ل6 أفراد في البطن الواحدة، وبتكون مدتها من 59 يوم لحد 72 يوم. بس المميز فيهم عن باقي القوارض إن النوع ده بالذات صغاره لما بتتولد بعينين مفتوحة، وشعرهم بيكون موجود، على عكس مثلا باقي الأنواع زي الأرانب وزي الهامستر وزي حتى المايس والرات، لما بيتولدوا بيبقى حتة لحمة كده صغيرة بدون أي شعر، وعيونهم دايما بتكون مغمضة. والنوع ده ممكن يتربى في أقفاص عادي جدا، ولكن الأرضية تكون مبطنة عشان رجله بتكون حساسة، ولكن يفضل أرضيتهم تكون حاجة زي الإزاز أو البلاستيك، تكون مفروشة طبقة فوقيها زي الرملة أو النشارة عشان تمتص أي رطوبة. وبالمناسبة البيت بتاعهم مش بس مهم عشان يستخبوا فيه، ولكن برضه عشان الكائنات دي ما بتحبش الحرارة العالية، وبتستخبى في البيت أوقات الحر، لأنه في الغالب بتبقى الحرارة أبرد من بره البيت. وزي ما كلنا عارفين إن القوارض دايما بتنتج أمونيا، عشان كده لازم نغير الفرشة تحتهم كل فترة عشان ما يسببلهمش أي رطوبة تحتها. وطبعا مش عايز أتكلم عن إن المية لازم تكون في إناء فخار زي كده، أولا عشان تكون باردة، ثانيا الإناء يكون مجلفن زي كده عشان يكون سهل تنظيفه. يفضل إن احنا نغير المية مرتين في اليوم على الأقل، خاصة في الصيف اللي احنا فيه ده. وطبعا أهم الأمراض اللي ممكن يصاب بيها هو نقص فيتامين سي، لأن زي ما قلنا جسمه ما بيكونهوش، عشان كده بنقدمه له في الأكل اللي احنا قلنا عليه قبل كده. ولما بينقص بيتعب وبيفقد شهيته وبيحصل له نزيف في اللسان. وعشان ما يصابش بأمراض في أسنانه نتيجة لنموها المستمر، لازم نسيب له حاجة يسن فيها أسنانه زيه زي أي قارد تاني. وطبيعي ممكن يحصل له أي أمراض تنفسية لو التهوية مش كويسة عنده، وزيه زي الأرانب بالظبط ممكن يصاب بالجرب عادي جدا، ده لو ما غيرناش الفرشة أو ما اهتمناش بنظافة المكان. واحذر إنك تحط ذكرين في نفس الحوض إلا لو هما متربيين مع بعض من هما صغيرين. وعايز أقول لك كمان إن أنت تقدر تدربه على اسمه وتنادي عليه يجيلك، وده طبعا بالنظام اللي احنا بندرب بيه أي كائن أو طائر، وهو نظام الأكل والمكافآت. وهو ممكن يتربى مع الأطفال عادي جدا، ولكن نعلم الأطفال إزاي تمسكه بحذر وبرفق عشان عموده الفقري حساس جدا وآمن، لأنه مش بيعض ومش بيخربش زي باقي الحيوانات التانية. وممنوع إن هو يتربى في البلكونة، لأن هو حساس لدرجات الحرارة العالية ودرجات الحرارة المنخفضة. زي ما قلت لازم المكان يكون دافي وفيه تهوية كويسة. وهو شخصيا ملوش ريحة في جسمه، ولكن الريحة الوحشة ممكن تيجي عن طريق إن احنا ما نغيرش الفرشة أو ما نهتمش بنظافة المكان تحته. وعلى فكرة هو عنده ساعة داخلية دقيقة جدا، يعني لو عودته على ميعاد معين للأكل مثلا، هتلاقيه بيجي في الميعاد ده بالذات ويفضل يصدر أصوات عشان تحط له أكل. حاسس إن رغيت كتير عنهم، فخلينا نكتفي بالقدر ده، ولو هنكمل حاجة نكملها في
فيديو جاي. اما دلوقتي فهنبدأ مع 3 من الفئران اللي فطمناهم من امهم، ودي مرحلة مهمة جدا في حياة اي قارد لانها بتبقى نقلة من مرحلة الاعتماد الكامل على الام الى الاعتماد الكامل على النفس. الفئران اللي قدامنا دي مش فئران شارع، دي فئران متربية في البيت عندي هنا في المزرعة، متربية في بيئة نظيفة وتحت رعايتي انا. المجموعة دي تحديدا لسه مكملين ال3 اسابيع وبدأوا ياكلوا لوحدهم ويمارسوا نشاطاتهم عادي، والنوع ده هو الاكثر انتشارا في العالم سواء في الحياة البرية او في المزارع اللي بيتربى فيها. عايز اقول لك ان هو ذكي جدا وكمان ذاكرته قوية وبيقدر يتعرف على طريق الرجوع للمكان اللي خرج منه، وبيتعلم بالعادة، ولو اتعلم من وهو صغير واتشال بالايد كده هيبطل يعض صاحبه خالص وهيبقى اليف جدا زيه زي الهامستر. الفار كائن ليلي ولكن لو اتربى كويس ممكن يتأقلم مع الانسان ويتفاعل حتى بالنهار. بيحب يعيش في مجموعات وكل مجموعة يكون ليها قائد واحد. وطبيا النوع ده من الفئران بيستخدم في البحوث العلمية لأنه بيشبه الإنسان في نسبة كبيرة من الجينات. أما عن الأكل فهو بياكل كل حاجة تقريبا، لكنه برضه بيحتاج نظام غذائي متوازن. ممكن ياكل حبوب زي القمح والذرة والخضار زي الجزر والكوسة وأنواع فاكهة تانية كتير، وكمان بروتينات خفيفة كده من الوقت للتاني. لكن خلي بالك ما ينفعش ياكل سكريات كتير أو أكل فيه ملح أو حتى دهون. وأهم حاجة في تربيته هي النظافة اليومية لأنه بيتأثر بالروايح والرطوبة. وطبعا ايا كان المكان اللي بيتربى فيه سواء بوكسات بلاستيك او ازاز او حتى اقفاص لازم يكون تحتها فرشة من النشارة او من الرملة على الاقل، ومش هقول تتغير يوميا ولكن تتغير كل ما يكون فيها رطوبة. واهم حاجة عنده زيه زي باقي القوارض التهوية الكويسة، واكتر حاجة بتميز السن ده ان هو بيكون نشط جدا وفضولي لاي حاجة حواليه. ممكن يلف كده ويستكشف بالساعات ويتسلق ويلف في كل حتة واي حاجة يقابلها لازم يشمها او حتى يجرب يعضها. وناس كتير بتستغرب لما تعرف ان الفار دوت ممكن يكون حيوان أليف عادي جدا، والحقيقة انه لو اتربى كويس من صغره ممكن يكون احسن من اي حيوان انت ربيته قبل كده، لانه بيتعلم بسهولة وبيتفاعل معاك بسرعة. وبالمناسبة هو بيعيش من 2 ل3 واغلب التجارب بتقول ان ذاكرته اقوى من ذاكرة الانسان. والاناث من النوع دوت بتبدأ تتكاثر في عمر شهرين تقريبا، ومدة حملها بتكون قصيرة على عكس الغينيا بيج بتكون من 21 ل 23 يوم تقريبا. لا وكمان عدد المواليد بتبقى اكتر، بتولد حوالي من 6 ل 12 فار في البطن الواحدة. الولادة بتتم في قش بسيط الام هي اللي بتصنعه بنفسها من قش بسيط او نشارة او ايا كان اللي حواليها. الغريب في الموضوع ان الام مسافة ما بتولد بعدها ب4 أو 5 ساعات بتكون تقريبا حملت من الذكر تاني. وكمان المختلف عن الغينيا بيج ان هم بتولدوا من غير شعر وكمان بتولدوا من غير عينين. وفي دلوقتي حوالي 5 تجواز شغالين للناس اللي حابة تربي النوع ده من الفئران، وهسيب رقمي في الواتساب في الوصف. اما دلوقتي فهندخل على اقدم كائن انا ربيته من ساعة ما بدأت عالم القوارض، وهو تقريبا اقدم حيوان بيتربى في البيوت كحيوان اليف، وهو الهامستر السوري. الهامستر السوري اصله من صحراء سوريا وتركيا، واكتشفوه لأول مرة سنة 1839، ولكن ما ترباش كحيوان أليف غير لما تم تهجينه في معامل في جامعة عبرية في القدس سنة 1930، وتقريبا بعدها انتشر في العالم كله. سلوك الهامستر بيبقى عكس الغينيا بيج، بيحب يعيش منفرد، ولو حطيت ذكرين مع بعض في نفس المكان ممكن يتخانقوا حتى الموت. كائن ليلي بيحب يصحى بالليل وينام طول النهار، وطبعا مشهور عنه ان هو بيحب يلعب بالعجلة اللي بتدور دي جدا. ذكي وفضولي جدا وبيتعود على صاحبه لو اتعامل منه كويس. بياكل الحبوب وبياكل الخضروات وبيحب برضو البروتين زي البيض المسلوق، بيحب اللب السوري. واغرب حاجة ممكن تشوفها في الهامستر ان هو عنده جيوب خدية بيخزن فيها الاكل. هتلاقيه بيخزن الاكل كله في بقه وبعد كده يروح في جنب من القفص او جنب من المكان اللي هو عايش فيه ويروح مفضي الاكل كله في زاوية من الزوايا. ولو في مرة الهامستر اتوسخ منك او شعره اتوسخ ما تحميهوش نهائي، هو بينظف نفسه بنفسه لانه لو استحمى ممكن يمرض ويموت، وما ينفعش تسيبه في شمس او في حرارة عالية. ولو عندك طفل لازم تعلمه ان هو يشيل الهامستر برفق لان ظهره حساس جدا. المهم في الموضوع انك تعامله كروح مسؤولة منك مش مجرد لعبة لطفلك في البيت. نظره ضعيف جدا وبيفرق الحاجات اللي قدامه عن طريق السمع والشم، وممكن يعرف صاحبه عن طريق السمع والشم مش بيعرفه من شكله. جسمه ضعيف جدا ومعدل الحرق عنده عالي، عشان كده لو قعد من 12 ل 24 ساعة من غير اكل هيمرض ويموت في ثانية. الغريب في الموضوع ان درجة الحرارة لو قلت عن 15 درجة بيدخل في حالة ثبات ويبان كأنه ميت، ولكن هو بيبقى لسه عايش. الأنثى تقريبا بتقعد حامل حوالي 16 ل 18 يوم وبتولد برضه من 6 ل 12 فرد، واللي بيتولد بيكون أعمى ومن غير شعر وبيفتح عينيه حوالي في اليوم العاشر. ما بيحبش يتوسخ ودايما بينظف فروه بنفسه. وأهم حاجة لو ربيت الكائن ده وولد عندك اعزله تماما واوعى تلمس الصغار بتاعته، لأنها لو حست بتوتر أو خوف أو قلق عليهم بتاكلهم فورا. وبرضه هسيب رقم الواتساب في الوصف تحت عشان لو حد حب يربي همستر. أما ده فده اليمام البلدي اللي جبنا منه 4 وحدات وربيناهم مع اليمام الإمري. ده كده اليمام الإمري ودي العصافير الأسترالي، وده المكان اللي أنا بربي فيه. لحد دلوقتي
احنا لسه في مرحلة تجهيز، بنحاول نعمل لهم ألعاب يقفوا عليها ويلعبوا بيها، وأماكن مخصصة إن هم ياكلوا عليها، ولسه بنركب لهم عشوش، وهنوفر لهم أنواع كتير من الزرع جوه المحمية عشان يحسوا إن هم في الطبيعة. ولو لاحظتوا فأهم حاجة في الموضوع هي الشمس والتهوية الجيدة زي اللي انتوا شايفينها دي بالظبط. أما دول فدول الخلفة الجديدة اللي الرات عندي ولدتهم، واللي إن شاء الله كمان أسبوعين هنفطمهم ويبقوا زي إخواتهم اللي فاتوا. زي ما قلت للي حابب يربي منهم متوفر دلوقتي إجواز، ممكن هسيب رقم الواتساب بتاعي في الوصف تحت، واللي عايز منهم يكلمني. مش محتاج اشرح عنه تاني واوصف قد ايه هو كائن لطيف لو اتعامل كويس من صغره. وبالمناسبه احنا دلوقتي جددنا لهم البيوت اللي هم كانوا عايشين فيها ونقلناهم لبيوت تانية خالص، وبدل ما كان كله ذكر مع 3 اناث دلوقتي بقى معاه انثى واحده. اما اللي في العلبه ده فهو حاجه كده كانت موجوده في الشقه اللي تحت، كانت مسببه رعب للبيت عندي تحت، وهو برص ب4 نقط. طبعا في شويه طينه في العلبه، فهو عشان جسمه شبه الطينه دي بالظبط فهو تقريبا مش باين من العلبه خالص. وده طبعا البرص بيتغذى على الحشرات، وفي الاسر ممكن ياكل الميلورم. هو مهم جدا في التوازن البيئي وفي ان هو بيخلصنا من الحشرات، وبيكون في 4 نقط فوق جسمه دول بيميزوه، وحجم البرص ده تقريبا قد كف ايدي بصوابعها. طيب احنا ليه بنربي براس زي دي مثلا؟ لان طبعا في انواع من التعابين ما بتتغذاش الا على الابراس، وفي انواع تانية من اللي بتاكل قوارض برضو بتاكل ابراس، وفي بعض الناس دلوقتي بيصدروا بره مصر. شخصيا لو عرفت الاسعار الخرافيه اللي بيتباع بيها بره مصر هتبقى اسمك تاجر براس وتبدا تصدر بره. طبعا هو غير مؤذي وغير سام، واي شائعات تانية بتتقال عنه اوعى تصدق. اما ده فده المنظر دلوقتي اللي فيه المحميه، وطبعا هي مش مترتبه، ودلوقتي احنا شغالين على ان احنا نروقها ونرص كل العشوش دي في اماكنها المناسبه. عندنا في الوش حوض الغنيا بيج محطوط تحت الشباك، واللي على الشمال ده الجردل بتاع الهامستر، وده جردل مؤقت، ودي علبه الفيران. ولو انتوا شايفين ان مكان الغنيا بيج مش مناسب قولوا لي بالظبط احطه فين في الاوضه، او قولوا لي كل اقتراحاتكم للمكان ده. اما دلوقتي فهنختم مع الطائر ده، وده مش كائن غامض ولا حتى نذير شؤم زي ما الناس فاكره. دي بومة الحظائر، واحده من اروع الطيور الجارحه الليليه اللي ممكن تشوفها، واللي لو عرفتها صح هتحبها غصب عنك. وبيسموها البومه البيضاء او البومه القلب، ده لان شكل وشها بيبقى مرسوم على هيئه قلب. هي مش بس جميله، دي صياده من الطراز الاول، وتقدر تسمع صوت فار بيتحرك تحت ورق شجر لمسافه اكتر من 10 متر. وسمعها مش بس قوي، لا ده كمان ثلاثي الابعاد، يعني تقدر تحدد الصوت بالظبط جاي منين حتى لو في الضلمه. وزنها بيكون حوالي 500 جرام. بتنزل للصيد بعد الغروب وبترجع قبل الفجر، يعني كائن ليلي بالكامل. بتعتمد بشكل اساسي على القوارض زي الفيران، وبتعتمد على الزواحف الصغيره، واحيانا على بعض الطيور الصغيره. البومه الواحده ممكن تاكل حتى 1000 فار في السنه، يعني وجودها في اي منطقه زراعيه معناه مكافحه طبيعيه للقوارض بدون اي سموم، وده اللي بيخليها مهمه جدا عند الفلاحين. ولكن بعض الناس بسبب الجهل والافكار الخاطئه بتقتلها. عايز كمان اقول لك ان البومه عينيها ثابته، يعني ما بتتحركش، ولكن ربنا عوضها ده بان راسها بتتحرك وبتلف 270 درجه عشان تقدر تغطي مجال رؤيه ضخم. ومعلومه كمان، فتحه ودنها اليمين بتكون اعلى من الشمال، وده بيخليها تحدد الاصوات بدقه ثلاثيه الابعاد. قدرتها البصريه ممتازه، وده بيخليها تصطاد كويس جدا بالليل. اغلب الوقت بتكون لوحدها ومش اجتماعيه، ولكن في موسم التزاوج بس هي اللي بيكون مع الذكر. هي عاده بتبيض من 4 ل 7 بيضات. الام بتحضر البيض لمده 30 يوم تقريبا، والبيض بيفقس على فترات، عشان كده الاول بيكون اكبر من اللي بعده، وبعد 50 ل 60 يوم من الفأس الفروخ دي بتقدر تطير. وطبعا لو حبينا نربي فانسب سن ممكن نجيبه ليه عشان نربي هو الفروخ دي اللي بتبقى من 50 ل 60 يوم. عايز اقول لكم ان مخالبها بتبقى قويه جدا، وفي شعر كده في رجلها، ورجلها بتبقى طويله جدا كمان. انا عايز بس اتكلم في نقطه ان الناس ازاي بتتكلم عن الكائن ده ان هو نذير شؤم. سبحان الله على تفاصيله وعلى الوانه واللي ربنا خلقه بيها، وفيها كم جمال مش طبيعي. مصر تم التسجيل فيها 7 انواع رئيسيه من البوم، وده بيخليها من الدول اللي فيها تنوع نسبي للبوم رغم المناخ الجاف. طبعا عندنا بومة الحظائر، وعندنا البومة القزمية، وعندنا البومة الفرعونية، وعندنا البومة طويلة الأذن، والبومة قصيرة الأذن، والبومة النسارية. وعلى فكرة جناح البومة بيكون فيه شعيرات ناعمة ما بتخلوش يحتك بالهواء، وده اللي بيخليها تطير من غير صوت، وعشان كده الفريسة ما بتحسش بيها غير لما تكون في قبضتها. وتقريبا لو فردنا جناحين البومة على بعضهم بتبقى حوالي طولها متر. وكمان عندها 14 فقرة، وده بيديها مرونة في لف رقبتها. وبالنسبة للبشر فالبوم مش بيهجم على البشر ولا بيسبب له اي مشاكل، بل بالعكس احنا اللي بنروح لحد عندهم وبنتخلص منهم. وعلى فكرة في الحضارات المصرية القديمة كانوا بياخدوا البومة دي رمز للحكمة ورمز للذكاء. واخيرا عايز اقول ان البومة مش نذير شؤم، دي رمز لنظام بيئي متكامل، ولو اختفت هتزيد الفئران وهتزيد القوارض الصغيرة، واللي ساعتها هيكون وشه فقر. هو الجهل اللي هيخلينا ندمر الكائنات دي. وعايز اقول لك كمان ان الرسول صلى الله عليه وسلم قال الطيرة شرك، يعني الناس اللي بتاخد الطيرة دي كنذير شؤم او اللي بياخدوا الاقدار منها ده كده شرك بالله والعياذ بالله. بل بالعكس وشها وش خير، وربنا خلق الكائن ده مفيد، فحرام ان احنا نقتله، وحجتنا خرافة لا ليها اصل ولا ليها دين.